هذا وين démarre. Bon، السلام عليكم خاوتي، كالعادة toujours مع ابراهيم شوب. حبس. التقرير الامام خاوتي، بارطاجوا لنا ال live بقوة كذا منا ملي طلعوا لنا ال live خاوتي، طلعوا لنا كامل نلقاكم هنا خاوتي خياتي. بارطاجوا maximum، بارطاجوا ال partage خاوتي، دعموا الشركة كذا منا ملي، نتوما تدعموا احنا ندعموا خاوتي. بارطاجوا، طلع طلع طلع، يطلع طلع، زيد طلع، زيد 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 زيد. هاو يطلع. هيا خاوتي، وراكم بينوا كامل روحتيكم، نلقاكم كامل هنا خاوتي. تقلاش تقلاش خاوتي. خاوتي، الماكياج في المنحة تاع العفرون راه 9000 الى غاية 1 جانفي. منا ما شعرنا اليوم، على بالكش. Bon، من نهار تاع رانا عندنا سمانة حنا في des promotions، المحل تاع عفرون فقط خاوتي، راهو الماكياج غير 9000 في المحل تاع العفرون فقط. الماكياج تاع 10000 راه ب 9000 غير لغاية 1 جانفي تخلص ال promotion. مالا خوتي بقوة، بارطاجو بارطاجو بارطاجو. كالعادة ملي نجي ندير لكم في حمراء وندير لكم في بليده، بصح بشرط يطلع لنا ال live مليح. Partage partage، هيا خوتي، بارطاجو بارطاجو بارطاجو. هرا زيد طلع، زيد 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 زيد، طلعوا لنا ال live خوتي، طلعوا لنا خوتي. الماكياج في المحل تاع العفرون راه ب 9000 ماشي 10000، نقصنا له افراك كذا منا مليح. ما لهم تعرفوا خافتي، غير بارطاجو، طلعوا لنا ال live كذا منا مليح. الي الي طا طا. يا خوتنا، وراكم وراكم وراكم، طلع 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 طلع، بارطاجي في كامل les groupes. اللي راهم جد معنا يشوفوا في ال live هذا، ديروا j'aime، abonnez الصفحه، ما راش تندموا خاوتي. وعندكم surprise فين شابه بزاف. هما هادو اليوم تنفتحوا لكم محل تاع الحوايج، مال التدعيم خاوتي، سموها الترك. الترك تدفع كاع عند ابراهيم شوف، السلعة باطل، ارض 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 ولا اسمها ارض. صباح. اه يا خوتي، بارطاجوا لنا، دعمونا، نتوما دعمونا، نتوما بلا بيكم احنا ما نديروا والو. والله خرقه كما دعمونا شو احنا ما نديروا والو، نقعدوا هاكا. ثم لازم نتوما تدعمونا، دعموا الشركة من الاخر. هيا شعرها شعر شعرها، ما زيد طلع، زيد زيد زيد. زيد زيد مزيد. 120، زيدوا طلعوا لنا خوتي، 120 ما درنا والو 120. ها يا خوتي، بارطاجوا لنا ال live، ودوك نقول لكم واش كاين مسابقة وشروط المسابقة كذا منا مليح. و les produits كيما قلت لكم، الماكياج تاع 10000 راه 9000 في المحل تاع العفرون فقط، ماشي ما كتقول تجوا الحمر عند قلنا كنت قلتوا لنا انتم 9000، رانا نقول في المحل تاع العفرون فقط. الماكياج تاع 10000 راه 9000، رانا نفيدو باش ندخلوا السلعة جديدة في المحل تاع العفرون. تسمى غير ما تراطوش، ماكياج 9000 راه باطل، les rouges à lèvres، les brillants lèvres، les ricils، les fonds de teint، fond de teint غبرة، les كي ودي كاع 9000. اما لا غير ما تراطوش خاوتي، من الاخر ما تراطوش ما تراطوش. تسمى غدوه بوم كم معايا. هيا طلعونا شعرنا. 21. 121، هيا زيد طلع، زيد زيد زيد. شوفوا لكم واش كاين مسابقة، باش تشوفوا شروط المسابقة. دوك شوية نوصلكم مسابقة هبال خاوتي، دوك شوية مسابقة هبال، الهبال تاع الهبال فيها lisseur، ما نحكيكمش حكايته، lisseur واعر واعر واعر. اما لا خاوتي، غير بارطاجوا ال live، وروا لهم المسابقة اش كاين. Bon خاوتي، المسابقة هاهي، اروح lisseur انزو، ها هو حاجة شابه. هذا fort. Fort تاع خاص للصالونات الحلاقة. هذا تاع المسابقة يا خاوتي. قدم قدم اليوم شاف فيه الداخل. تقلاش تقلاش دوكا خاوتي مع ابراهيم. واش يفتح واش يخرج؟ Fort. تقساح تقساح، وري لهم وري لهم. Bon خاوتي، التقساح هذا هو تاع المسابقة اللي حنديروها، ها هو lisseur. دوك نقول لكم شروط المسابقة خاوتي. Lisseur واعر بزاف كما راكم تشوفوا، ها في بروصه هذه هي. الله يحفظك ختيتو، الله يسترك ان شاء الله. فيها شو lisseur، فيه بروصه هذه تاع تمشي بالاخر، ها فيه الزيت ديالو، ها هو انزو، الا ما تفتحها غير هكا، ها هو الزيت ديالو ديريه تاع لي شعر طويل، وفيه الزيت هذايا كيف كيف. ها هو lisseur واعر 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 بزاف خاوتي، ما راش تندموا، والله ما راح تندموا. هذا تاع المسابقة خاوتي. المحل تاع بليده وين جا؟ رحنا مرقين ختي في مونبونسي، مقابل كارنتيطا تاع حمي، وين ذيك الفواره صغيرة تحت الباطيمات اختي، مول الفواره تحت الباطيمات. مرحبا بك اختيتو. ها هو تاع المسابقة خاوتي. نقول لكم شروط المسابقة بشرط طلعوا لنا ال live برك، طلعوا لنا ال live نقول لكم شروط المسابقة خاوتي. اي طلعوا لنا ال live خاوتي خياتي. ها طقس هذه قادر تخليه cadeau في دارك، ما تبديش كاع. ها ينزو حاجة شابه qualité، ولا spécial تاع الحفافات خاوتي، professionnel، هاي professionnel، تما اللي ربحاتو راهي دايرة l'affaire. Bon خاوتي، نقول لكم شروط المسابقه. شروط المسابقة اللي هما تكومونتو في les statuts نحطوهم، تكومونتو في les lives، ال live اللي نحطوه تكومونتو فيه قد ما تقدروا، commentez commentez commentez. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانيه، هذه شا قلت لي؟ جيت اليوم عييت نستنى وراه تبقى في قلبي الحانوت هذا، نشوف فيكم غير هنا. لا غالب اختيتو، المحل تاع بليده راه فيه شوية غاشي parce que فتح جديد. تما تقدر تجي العفرون، تقدر تجي الحمام العين، مرحبا بك اختيتو. السلعة ما شاء الله، الله يحفظك اختي. Bon خاوتي، خلينا نقول لكم وشنو هو الاخر اللي يمشي به. ما فهمت شو قلت. Bon خاوتي، خلينا نقول لكم شروط المسابقه. الشرط الاول، لازم تكومونتو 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 قد ما تقدروا في les lives نحطوهم، تكومونتي حتى 1000 commentaire، 2000 commentaire، كيما تبغي. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، لازم تبارطاجي ال live، partager les lives، ال live اللي نحطو يتبارطاجا في كامل les groupes اللي عندك في التليفون، لازم يتبارطاجا في الواعر، في البنين، في القاصح، كي معايا اختيتو. لازم تبارطاجو كذا منا مليح. Après نديرو لكم قرعه، نخيروا هذوك اللي ماشي les super fans، malgré تكوني super fan، ما كاينش super fan، كون كاع مشاركين في هذه المسابقه. تما ما عليكم غير تبارطاجو وتكومونتو. Après نكتبوا الاسماوات اللي نشوفوهم يكومونتو بزاف واللي بارطاجو بزاف، يخرجوا لنا عندنا في la page تاعنا. تما كي تبارطاجي بزاف مليحة ليك اختيتو، تخرجي عندنا كذا منا مليح. ولازم اكدوا لي على les lives، كل ما ندير live لازم يتبارطاجا يتبارطاجا، يطلع ال maximum. Les commentaires ما نهضروش عليهم، تكومونتي قد ما تقدر حتى وين تاع يدك. بصح عندك اختي lisseur professionnel، ها هو انزو، خاص لي حلقة في lisseur، في brosse، في douceur، تسمى ما تراطوش. لازم نتوما تبارطاجو خاوتي خياتي. قلت لكم الشرط الاول les commentaires في les lives قد ما تقدروا. الشرط الثاني تبارطاجو. نبعث لك الدراهم وابعث لي، انا من الصحراء اختي، ما عندناش livraison، لا غير dommage. خلينا نكمل لكم الشروط، دوك نقلع répondez. Bon، الشروط قلت لكم لازم les commentaires، تبارطاجي. والشرط الثالث واش نديروه؟ الشرط الثالث، دخلوا كامل صحاباتكم في la page. اللي عندها صحاباتها كاع تعطي لها la page، دخلوا فيها صحاباتكم كامل، طاقوهم في la page، خلوهم يديروا j'aime، abonner. و même اللي راهو جديد معنا يقدر يشارك، دير j'aime، abonner للصفحه وراك تشارك معنا في ذي المسابقه. خاوتي خاوتي خاوتي، كنا ندير لكم ال live، القرعة نديروها live باش ما تقولوش كذا من كالعاده. القرعة ندير لكم live، وكان اللي ربحوا معنا من الاول، كاين بزاف ناس ربحوا معنا من الاول، ودخلوا la page تاعنا تشوفوا اختيتو. ان شاء الله هنا نكون فائز، ان شاء الله بربي اختيتو. لا لا لا، ان شاء الله كاع تربحوا. ورانا كل سمانه، ولا غير الوقت ما كانش، بصح دوكا منا قدام كل سمانه عندنا live، كل سمانه عندنا مسابقه. وكما قلت لكم خاوتي، الماكياج في المحل تاع العفرون راه غير 9000، باطل كما قلنا خونا فريد. ها راه كل يوم يعاون، كل يوم يدعم الشركه، كل يوم ينستالي. شحال نديرو لهم؟ قول لهم شحال نديرو لهم، واش راح نديرو لهم؟ القاسح. شحال نديرو لهم اللي قول لهم في ال chambre اللي ملي شحال نديرو؟ الحوايج باطل. الحوايج كيف يولوا عند ابراهيم؟ الحوايج كيف؟ للتحت. الارض. للارض. ما مهم خوتي، ترقبوا بعد بضعة أيام فقط محل للملابس النسائية والرجالية بسعر جد مغري، باطل. تعرفوا كلمة باطل؟ نبيعوا بسومة الوزين direct من الاخر كاع. تجيب 40000. ها. تجيب 40000. تجيب 40، وين تلقاوه يا ودي؟ السومة الارض الارض الارض. سلعة الترك تولي تقاسى عندي، سلعة الترك تولي عندي، ما نحكي لكمش خوتي. هما حيفتحوا لنا طريق ان شاء الله بربي، وان شاء الله بربي نروحوا نسلعوا من الترك ونلحقوا لكم. ما نحكي لكمش، تلقاو تريكو ب 20000، 30000، انا ندخلو تريكو ب 20000، 30000 من الاخر كاع. الزوالي كاع يلبس. الزوالي يلبس. الصبرين تفتح لنا الطريق برك، نروحوا للترك ونجيب لكم، قالشو خاوتنا شويه. بارطاجيت حتى تبلوكا، معليش اختي، كي تبلوكي عادي في الفيسبوك واحد اخر partager. عندك شامبو تساقط الشعر؟ Bien sûr اختيتو كاين، مرحبا بك. Bon خاوتي، كيما قلت لكم الماكياج في المحل تاع العفرون راه ب 9000 فقط، المحل تاع العفرون فقط خاوتي، باش ما تقولوش كذا من مليح. المحل تاع العفرون الماكياج راه غير 9000، راه باطل من 1 جانفي خاوتي، باش ما تقول، باش نكونوا صريحين، من 1 جانفي الماكياج 9000 في المحل تاع. واللي بغات تسقسيك شي حاجة تسقسينا نريبوندو لها، ما كاش problème كاع. حاجة بغات تستفسر فيها ما على باليش، تسقسي ونريبوندو لها، ما كاين حتى problème. يبارك فيك ختيتو مريم مريومه. مشتريه دايما لو كان jamais ربحت. ختيتو احنا نديرو قرعه، احنا واش راح نرخص؟ احنا نديرو قرعه، نديرو لكم live، نكتبوا اسماوات قدامكم، شوفوا كلش في ال live. اختي كاين lisseur هذا اختي نبيعوه، ما عندنا في المسابقه. عندنا les lisseurs، عندنا المارك، عندنا بزاف les modèles. مرحبا بكم. ها افتح لهم هذا، قول لهم شحال 330 برك. lisseur ماك واعر، ها 330 فيه بروصه. وري لهم شحال شباب. قاصح. وري لهم شحال فيه بروصه، بروصه فما او فيه، راهي هنا واقف، هاي هنا هنا. شد لي تشوف تشوف خاوتي، هاو lisseur، تفتح هذيك البروصه فين قادر تخدم بها. والله ما بك يخدموا به كاع. هاو لي موم lisseur ماك خاوتي digital، ها lisseur ماك digital في 330 الف برك. ها digital خاوتي، حاجة شابه، qualité ماك، انا نقولوا الماك. ها 330 الف. هيا المهم خاوتي بارطاجوا لنا كذا منا مليح، دعموا خاوتكم. اذا ما فيه بروس، ها هو 330 الف. بوصه تاع لاصقه. درجة الحرارة تاعو 750، هاي حاجة شابة. Bon خاوتنا قرعة نديرو هذه السمانة ان شاء الله، يوم شاه الأربعاء. الاربعاء. تندار normal الحد الاثنين ان شاء الله. كسارهم مقالي، كسارهم مقالي مازال ما دخلوش خاوتي، رانا غير ندخلو نديروهم لكم. هاي اللي بغى يسقسيك شحال حاجة يسقسي. علي يغلي خاوتنا، كومونتو قد ما تقدروا في ذا ال live كامل، كومونتو كومونتي حتى وين تفشل يدك. ايوا الي الي طاع طاع. شوف شو الله يبارك، شوف هذا يدير 500 الف برك. باك شباب تاع وحده عروسه تبغي ديريه cadeau، يخدم فيه ثمن سواله يخدمهم اختي. با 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 السلعة فيه ثمن سواله يخدمهم. شو يدير لك nettoyage، شو يدير لك، يبروسي لك تاع الوجه هذا. ها حاجة شابه، حاجة top، حاجة في الواعر. 500 الف برك، ماهيش غالية بزاف، قيمة تشريها ب 600 و 700. ها فيها chargeur تاعها، فيها ها هي تخدم سبع صوالح، دير 500 الف برك. ها فيها زوج صوالح، ها هي ها هي فيها les appareils تاعها. ها تخدم ثمان صوالح، هذو صوالح واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، في هذه سبعة هذه ثمانية. ما كان تخدمي بها تبلاصي، زعما تبلاصي هذه هنايا، تبغي تخدمي بهذه تبلاصي هذه هنا. oui اختي حوايج تاع انسان خدمو، مرحبا بك. عاود شغل و même حاجة شابة بزاف، qualité ماركة براون. ها تبغي ديريها cadeau صاحبتك عروسة على باليش، ها واعرة بزاف. هيا خوتي بارطاجيو، طلعوا لنا ال live. Fond de teint soirée راهي متوفرة، fond de teint soirée غير ب 10000. ها fond de teint volume تراطوش خاوتي، راه عندنا بزاف les affaires، les affaires ولا غير راهم بزاف. L'appareil تاع ال wax راهي متوفرة، ها راهي ولا غير راهم عندنا بزاف les affaires. مرحبا بكم. افتح لهم تشوف هذه اللي فيها شكاره wax تاخر واقع. Appareil تاع ال wax اللي جا وقعوها خلاص خاوتي، راهي دخلت، راهي كاينه متوفرة، حاجة شابه même كبيرة ماشي صغيرة. هذه تكون صغيرة راهي غالية، كبيرة حنا عندك فيها شكاره wax الداخل bien sûr. ها فيها شكاره wax هكا complet 160,000. هاي كيما راكم تشوفوا يدي فشلت وماتت، معليش اختيتو زيدي كومونتي تربحي معنا هذا. الله يبعد عليكم العين الحاسة ان شاء الله اختيتو، الله يحفظك. Bon خوتي عندنا ثلاث محلات، المحل الاول احمر العين الطلعة تاع ال lycée، دوره deuxième à droite، ال boutique واسمه ابراهيم شوب، تلقاو باش مكتوب في ابراهيم شوب. المحل الثاني جاي في العفرون، طلعت ال poste la brigade، طلع اللي بين poste la brigade، طلع direct ختيتو تلقاي المحل. والمحل عندنا المحل الثالث في البوليده، في البليده، في مونبونسي exact، مقابل مول كارانتيطا تاع حمي، مور الفواره، كاين واحد الفواره صغيرة روحي موراها تلقاي المحل. مرحبا بك ختيتو. واللي راهم جدد معنا دوك يشوف في ذا ال live، اللي راهو جديد يشوف في ذا ال live ما عليه غير يبارطاجي. الحاجة الاولى ال partage، الحاجة الاولى les commentaires، كومونتير قد ما تقدروا في كل live نديروه، تبارطاجوا كل live نديروه، تدخلوا صحاباتكم كامل في كل live نحطوه. راكم تعرفوا خاوتي، تربحوا معنا انزو كيما قلت لكم. Bon خاوتي، باش ما نكثروش عليكم بزاف، الماكياج في المحل تاع العفرون راه ب 9000 يدير. الماكياج في المحل تاع العفرون اللي كان ب 10000 راه ب 9000 برك. صور الحانوت تاع mon pensée exacte، صور الدخلة باش نعرف وين c'est tout. ان شاء الله اختيتو غادي نصور لكم الحانوت وين كيف جا من برا. Bon خاوتي خياتي، الماكياج في المحل تاع العفرون انا دايرين promotion، راهو كامل ب 9000 في المحل تاع العفرون فقط. الماكياج راه ب 9000، les produits كاع هادو كما تشوفوا فيهم. دوكا انا في المحل تاع حمراء، في المحل تاع العفرون تلقاو كلش ب 9000. الماكياج كاع 9000 خاوتي، الماكياج كاع ب 9000 في المحل تاع العفرون فقط. راني نقول ماشي حمرا، عفرون فقط. الله يحفظك اختيتو، لازم نزوركم، راكم في البل والله العظيم. مرحبا بك اختيتو، وراه رواحي رواحي عند ابراهيم شوف غير التقلاش من الاخر. ربي يعاونكم، الله يحفظك اختيتو ويا روعه، الله يحفظك. Les lentilles 30000 les lentilles اختيتو، ماشي هيك تعرفي سوما باطل. خاوتي ذا الحانوت مش حانوتي، حانوت تاع الزواوله من الاخر، حانوت مش حانوتي، تاع الزواوله تاع خاوتنا اللي ما عندك. مرحبا بكم كامل، 48 ولاية كذا منا ملهيه، دعموا الشركه. دعم les lentilles. Les lentilles ها 30000 باك Fresh Look، ها les lentilles Fresh Look ب 30000. هذه ال bleu هذه normalement يا ودي والله غير باطل، غير التقلاش يا خاوتي. كاينه les couleurs تاع les lentilles، مرحبا بكم، 30000 برك. راح السلعة ولا غير باطل، اللوز التقساح والماركه خاوتي. عندنا même اواني منزليه، عندنا كذا منا ملي. السمانه الجاية الحانوت تاع الحوايج باك يكون واجد، ادعوا لنا برك، دعواتكم هي الصح خاوتي. الي الله يحفظك ام ياسين، الله يسترك اختيتو. Bon خاوتي، دوك راح نكوبو live خاوتي. ما عليكم، قلت لكم شروط المسابقه. الشرط الاول كومونتو في les lives اللي نحطهم، اي live نحطوه commentez في 1000 commentaire، 2000 commentaire، commentez حتى وين تفشل يدك اختي. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني تبارطاجوا لنا ال live كامل les groupes اللي عندك في التليفون. دخلي في les groupes اختي، دخلي اي les groupes تلقايهم ودك نيس كذا منا من groupe تاع انسا، دخلي في كامل les groupes، ajoutez روحك، après partagez ال live تاعنا. زعما تشوفيني ندير في ال live، اي live تشوفيني حطيته دخلي partagez كامل les groupes اللي عندك في التليفون. الشرط الثالث تدخلوا صحاباتكم، تدخلوهم كاع صحاباتكم، طاقي صاحبتك في اي statut تشوف اي فوتو ما على باليش كذا منا مليح. خوتي ما تراطوش من الاخر، والله غير ما تراطوش، كون تندموا كون تراطو. يا طاع ماشي غير بابا كنقولوهم كاع. بام. كيما قلت لكم خوتي، رانا قريب الافتتاح تاع المحل تاع الحوايج، حوايج نسائيه. في احمر العين. السومه ارض، في احمر العين السومه ارض، هذا كلمة ارض، السومه ارض. ان شاء الله بربي يفتحونا طريق الترك. السلعة تولي تدفق عندي، التريكاوات، الحجابات، يا ودي ما نحكيكمش، السلعة تولي باطل، ال gros détail bien sûr خوتي، ما ننساوش صحابنا. والبس الزوالي. البس باطل يا خالتي. بصح نتوما فين لازم تدعمونا قبل ما نفتح نتاع سموني page، تعاود ترد التفاعل تاعها كما كانت في الاول، تسمى غير بارطاجو، دعموا خوكم، نتوما تدعمونا ندعم. كما قلت لكم حانوت مش حانوتي، حانوت تاعكم، حانوت تاع الزواوله من الاخر كاع، ونبغوكم ونحبوكم وقانون يدان، نحبكم قانون يدان كامل اللي يشوفوا فيا متابعين تاع الصفحة تاعي. وان شاء الله قريب ندير لكم حفلة على تاع la page bien sûr، لازم فعلا تفكروا la page، راكم تعرفوا عليكم خاوتي غير بارطاجو وتهلاو. عندنا كلش متوفر، عندنا مكياج، عندنا اواني منزلية، عندنا ملابس خاوتي. الفيزو راه كاين 30000، اصحاب الجملة خمسة، جملة خمسة، هذا 25000، هذا 25000 فيزو، هذا 25000. نايك. في les modèles عندنا اديداس، اديداس ورا. في لا. السلعة داخلة، شوف شوف. كاين la quantité، دوكا جبنا السلعة السلعة. الفيزو اديداس 30000 برك. Standard اختي تلبس كامل، كامل les tailles، راني نقول لكم standard كامل les tailles، جملة 25000، détail 30000. مرحبا بكم عند خوكم ابراهيم، حانوت تاع الزواوله خاوتي، 30000 standard في كامل les couleurs متوفرين خاوتي، كامل les couleurs متوفرين، مرحبا بكم. وري لهم قطع. كامل les couleurs قلت لكم، مرحبا بكم، اروحوا المحل تشوفوا بعينيكم خاوتي. ها standard 30000 برك. Bon، عندنا هذا 25000 bien sûr. بيجامات غاد ما شاء الله يكونوا. هذا واش؟ تريكو. تريكو. تاع بيجاما. النايك 25000 برك، 25000 برك، 25000. البس الزوالي. Standard تلبس كامل خاوتي. Bon، هذا شوردز هاي دخلت 10000 برك. 10000 خوتي. الفا هاي الفا 10000. وكما قلت لكم خوتي خياتي، كما قلت لكم مرحبا بكم عند ابراهيم شوب. المحل الاول جي في طلعة تاع ال lycée احمر العين، طلعة تاع ال lycée الدورة ال deuxième à droite. المحل الثاني جاي في العفرون، طلع لي بين poste la brigade، طلعوا معها direct حتى وين تخلص الطلعه، ما تدوري ni هاك ni هاك، طلع قباله حتى وين تخلص الطلعة تلقاي المحل على يدك la droite، bâche كبير مكتوب فيه ابراهيم شوب. المحل الثالث جاي في بليده مونبونسي، مقابل مول كارانتيطا تاع حمي، مور الفوارات تلقاي الحانوت لاصق في coiffeuse. وتهلاو في رواحتكم خوتي، وما تنساوش تبارطاجو، وما تنساوش بلي غدوه الماكياج في المحل تاع العفرون راه ب 9000، ماكياج تاع 10000 راه ب 9000، المحل تاع العفرون فقط. كون معايا، اتهلاو خوتي، قلت لكم شروط المسابقة والباقي عليكم. هيا تهلاو، تشاو.